فيسبوك، واحسن من سوالفنا الما بيها خير صار لنا سنين. يلا شبنا الفيسبوك؟ شبنا؟ بنا ذات؟ بنا عقل؟ قلما استفادت الناس، لا تهدمت بيوت، خربت عوائل، سقطت ناس من وراء هاي السالفة. يكح نزلها بالفيسبوك، يعطس نزلها بالفيسبوك، دق الباب على جيرانهم وجابوا الكهرباء نزلها بالفيسبوك، اجا ابو الماي نزلها صارت حياتنا مهزله بمعنى الكلمة، مهزله مهزله. واحد راح اتغدى يم جيرانهم، شو العصر بالفيسبوك، ليش ما عزمتوني؟ ليش ما وديتوني؟ وهذا الطه اعجاب، وهذا الطريق، وهذا فد حياة ما بها قيمة. اتصل علي أحد الأخوة قبل مدة، الحمد لله على السلامة سيد، الله عداها على خير، عايشين الله تعالى. أنا قاعد عند أهلي، أي والله قاعد عند أهلي وقاعد أكتب وأقرأ، شنو الحمد لله على السلامة؟ قال يا سيد مو البارحة متعرض وانت جاي من سامرة؟ قلت له قل لك انت اسير، وين كنت انت؟ شنو متعرض؟ شنو هالحكي؟ قال سيد هاي منزليها بالفيسبوك، وهاي واحدة من اقربائك منزلها. قلت له بابا انت جاي تحكي شنو هاي؟ وين السالفة؟ سولف لي اياها. صايرة قبل سنتين بسامره، من جينا من سامرة قبل سنتين، بس هذا كان نايم مدري اسير، واستوى نزلوها وطاها اعجاب، ومنها طاها اعجاب، هذول مربوطين على التوالي الفيسبوك، خشم بخشم، حلق بحلق. والله وطوا تعليقه، هاي شنو هالمهزله؟ قلت له انت كل عقلك، انت كل ذهنك، انت مو عيب، انت مثقف، انت مو يعول عليك، انت خريج واكاديمي وتعبان على نفسك، شنو هالوضعيه هاي؟ والله قبل سنتين حادثه، اليوم طاها اعجاب، اليوم هذا عاشها اليوم، عمها شو ترى هذا ضحك على الاذقان، هذا مو بناء، هذا هاي مو منهجيه، هاي هذا شيء ما له قيمة. ترى تعال شوف هذا الحكي، تعال شوفوا حكي امير المؤمنين، والله لئن ابيت على حسك السعدان مسهدا واجر في الاغلال مصفدا احب الي من ان القى الله ورسوله يوم القيامة ظالما لبعض العباد واخذا للحطام. هذا حكي، حكي له دراسة، هذا حكي ترى العلماء ما قدروا يفككوا كله. هذا اذا نريد نحكي بصراحة هذا يسموه حكمه مسبوكه، حكمه مضغوطه، يراد له تفكيك، هذا يراد له شرح. اما قلما اليوم نلقى اللي يستخدم هاي الامور بصورة حسنه. شوفوا النساء شلون استخدموه، والرجال شلون استخدموه، وكل من يدور صداقات، وكل من ما اعرف يعني ما بنوا انفسهم هذا البناء. هذا حكي يراد له فهم، لأن علي بن أبي طالب دليل الله، حجة الله، أمين الله، يد الله، عين الله، وجه الله. علي بن أبي طالب يمثل الله، علي مع الحق والحق أينما حيثما دار علي. شو أنت جاي تفهم لو ما تفهم؟ مو دار الحق، لا، حيثما دار علي دار معه الحق.